هذا علي عنده يجلى الكرب. نعم. هذا الذي يدعى بقتال العرب. الله. هذا ابن ابي طالب اسد سوح الوغى، ليس ابن من تدعى بحمالة حطب. الله. على ردات كل من ما حد يرده. نعم. هذا الشال مرحب للسما وهده. اي والله. علي كان المناعة الحائطة الاسلام. الله. اي كائن غريب يهدده يطرده. عفيه. ولا تسولف له على التاريخ والكتاب. اكذ تاريخكم ونهينا ونمرده. الله. علي الاول غصب ترضون ما ترضون. علي الاول غصب ترضون ما ترضون. الاول على الكاتب غصبا نعده. اسولف لك عليه السوى وشده. اي. علي يطل فقير وهو ما عده. الله الله. اسولف لك عليه السوى وشده. اي. علي يطل فقير وهو ما عده. علي يتفقد بالشام اذا جوعان، بس ما فقد روحه تريق تغده. الله الله. اللي بيوم الجمل سوال كم عقده. اي والله. الزلم كم نزعت من الخوف من عده. بيوم النهروان الخلكم يصيحون شي خلصنا من حيدر ومن ولده. الله. لو دخل عركه يكحل الرمده. الله الله. راح اختم حكينا ولازم نسده. اي. الما عنده علي كان كل شي ما عنده. اي والله كل شي ما عنده. والله الما عنده علي كان كل شي ما عنده. تبا للدهر، تبا للدهر حتى وصلنا الحال ساويته وعلي حيف ويا ابن هنده.